بكم مشاهدينا الكرام، تحية طيبة لكم بالضبط من بدامة جماعة بني وكيل اقليم فقيه بن صالح. مشتكين والناس اللي كانوا تقساو من الاستفادة من الاراضي السلاليه، الاراضي اللي كان خداها مجمع شتر الفوسفار. معنا احد المتضررين بعد ما شفنا الوقفة اللي داروا امام العمالة فقيه بن صالح، اللي غادي يعاود يحكي لنا بالضبط اشنو واقع. اهلا وسهلا سيدي. السلام عليكم، سميتي صالح عبد الكبير، انا من هاد الناس المضررين اللي في البلاد ديال القدامه بني وكيل، من الناس المقسيين. مناش خويا، مناش تقسيتو؟ واخويا كاينه كانت خروقات في هذاك الشيء ولا ما فهمت انا شنو هذاك الشيء، شنو وضح للناس. ما فهمت حاجة في هذاك الشيء مع مقارين ما والو، ما كاينه حتى حاجة اللي وضحوا لنا، ما استفدتش. واستافدوا الناس، استافدوا الناس اللي بعاد من الدار البيضاء، من الرباط، من التعويض، ياك تعويض مادي. مادي، تعويض مادي، هادشي اللي كاين. نعم. دابا انا ساكن عند الفوسفات على التراب. نعم. وحيدوني، ما عرفتش علاش قساوني، بغيتهم يعطوني عا شي سبب مقنع علاش حيدوني هاد الناس. هاد الارض هادي شكون اللي كان خداها؟ شكون اللي خدا الارض؟ خدا الارض هادي داها الفوسفات، داها الفوسفات، راه هو اللي المادية. وانتم كنتو تسجلتوا عندك النائب ديال التراب؟ سجلنا عند النائب ديال التراب ملي بدا التسجيل ديال اللوائح. انا عبدو ربي مشيت عنده قال لك راه انت مقيد، سير كون هاني. زيد 18 سنة خويا صالحي. نعم 18 سنة. 18 سنة هادشي. وعقبوا عاودوا اللوائح، راه عقبوا عاودوا اللوائح. وعقبنا ديناهم les cartes وقدينا المسائل، قال لك سير الصالح يكون هاني، تراك عند التراب. تراك على التراب، راك ما يمكنش نقصيوك. العائلة ديالي استافدت كاملة، كلشي استافد، انا ما استافدتش. وتطالب دابا؟ كنطالب بالتعويضات ليا لهاد البلاد اللي مشات، انا كنسالحها. واش نتوما كاع ما استفدتوش العائلة كلها؟ العائلة ديالنا خويا كاينه شي حاجة اللي ما مستافداش. نعم. انا من خوتي كلشي مستافد، وكاينه من العائلة ديال الوالد والوالد بنات عمي تما ما مستافداش، ولا العائلة في خوتي والوالد والوالدة كلشي مستافدين. شنو المطالب ديالكم اللي بغيتو؟ شنو المطالب اخويا؟ بغينا غير الحق ديالنا يرجع. هاد الناس عزفوا علينا، عرفونا ما قارينش، انا منهم، انا ما قاريش وعشفوا علينا. ما كاين 774 واحد اللي 774 اللي تقسات كلها من هاد الدوار. لا كلهم منين؟ كلها راه هي كاملة من القدامه، راه كاملة. هاد الناس اللي تيهضروا راه كاملين، راه كاملين عندهم الحقوق ديالهم، كاملين سلاليين، ماشي زعما كاينه الناس. حضرتي لواحد الوقفة كانت دابا في العمالة ديال فقيه بن صالح؟ حضرت ليها. نعم. حضرت ليها وشفت هذاك الشيء. نعم. وحنا دابا درك مشيتو باش تطالبوا؟ باش نطالبوا بالحقوق ديالنا، تنطالبوا علاش هاد الناس نزعونا. بغينا نعرف انا عواش انا ولد هنا ولا ماشي ولد هنا. يعني قال لك تاخذوا معايير، ولكن ملي جينا نشوفوا حتى معيار ما طبقوه. هاد السيد في ارض الواقع في عين المكان معيار ما كاين، ما كايناش ضبوطات، الناس ما كيضبطوش هذاك الشيء، داروا خروقات وداروا بزاف ديال الحوايج عالم بهم الله، داروا اللي بغاو. اذا تنتمنى هذه الرسالة ديالك توصل للسيد عامل اقليم فقيه بن صالح، النيابة العامة بالابتدائيه لفقيه بن صالح، لفتح تحقيق معمق، وحاولوا ترجعوا لكم الحقوق ديالكم اللي مشات لكم عن طريق الاخطاء اللي دار هذاك النائب الترابي كما كتقولوا، باش تعوضوا في الاراضي السلاليه من طرف المجمع الشريف للصفات. شكرا سي عبد الكبير. شكرا، بارك الله فيكم.